السلام عليكم خوتي، صباحكم مبروك. تحياتي لكم. بكل صراحة ما اكذبش عليكم، بقى فيا الحال بزاف لانني كنت قاتل معكم، كندير واحد المجهود كبير. انتم راكم عارفين، فهمتي. بنادم كتطلب منه الدعم، انه يعاونك ويوقف معاك ويدعم القناة وتابوناو معنا وديروا لايك للفيديو. ما فهمتش انا بنادم علاش ما باغيش يتعاون معاك، ما علاش ما باغيش يتابونا، الله اعلم. حنا كنتقاتلو كنديرو فيديوهات وكنوضحو لكم الامور هنا في ايطاليا كي دايره، وريناكم القوالب ديال الكونترات، وريناكم القوالب كيفاش تصاوب الباسبورات، وريناكم بزاف ديال الحوايج عطيناهم لكم، فهمتي. الناس اللي باغيين نحرقوا من تركيا كنحاولوا نوري لكم الطريق، كنحاولوا نوري لكم بزاف ديال الحوايج، ولكن ما درني الخاطر ديالي بزاف، لان كنشوف المنافقين بكل صراحه. يعني بنادم كيتابونا وكدوز واحد 5 دقائق كيقول لك عمر راني تابونيت معاك، دوز واحد 5 دقائق وكيحيد لي ابوني ديالو. علاش؟ فهذا كيتسمى النفاق. انا بكل صراحه حنا راه رجال الحمد لله، انا راه عامر ولد اكادير ولد المغرب، فهمتي. وراكم عارفين الناس ديال اكادير راه معقولين، ما عندهمش تحرميات، ما عندهمش هذا ديال القوالب ولا الغدر ولا النفاق. انا الهدف ديالي من اليوتيوب راه ماشي انني كنتخلص عليك، راه ما داير لا اعلانات، لا ما داير لا ما كنتخلص والو، فهمتي. الحمد لله خدام انا بخير وعلى خير في ايطاليا. انا دابا فايق بكري غادي مع 5 الصباح غادي الخدمه، اخدم في نهار يوم الاحد وامشي نخدم، ندبر على راسي الحمد لله بخير، ما خدتني حتى شي حاجه سواء. ولكن كيبقى فيك الحال انك كتقاتل وكدير واحد المجهود كبير وكتمونتي الفيديوهات ودير لايفات وهادي، ومن على هاد الحالة كاع كنتبرد مع راسي ونفيق ونضيع الانترنت، نشارجي 10 اورو ديال الانترنت، فهمتي، باش ندير لك انا اللايف، باش نوريك انت كيفاش تصاوب باسبور، كيفاش تلقى الكونترا، كيفاش تجي الطاليان، كيفاش. في الاخر مني كنطلب منك طلب واحد، هو الدعم، وتبارطاجي الفيديوهات مع خوتكم، مع صحابكم، مع احبابكم، مع لا فاميل ديالك. لان ما كنقولش شي كلام خايب، ما كنهضرش شي حاجه اللي هي جديه، شي حاجه اللي هي معقوله، فهمتي. كنعطيك شي حاجه من القلب ديالي، شي حاجه اللي هي صريحه، ماشي داوي خاوي، ما كندويش داوي خاوي. يعني داكشي الخبره اللي عندي في ايطاليا كنجي كنقولها لك. وللاسف راه ماشي انا صوفيا ولا ساريكول ولا نيبا. لو كنت دابا انا هو نيبا ولا ساريكول ولا صوفيا ولا دوك الناس ديال اللي التفاهات والحماق والهدره الخاويه والهدره الخايبه، هادوك سي نورمال كتابوناو معاهم وكديروا لهم لايك. اقول لكم واحد القضيه نفهمها لكم، واحد القضيه، واحد الفيديو ديال صوفيا مع ديك القايده، بارطاجيتو في لاباج ديالي، بغيت نجرب، فهمتي. ما انا داكشي ما كان باش ندخلو لاباج، وجربتو ولا جيتو تشوفو شحال من لايك في داك الفيديو، تقريبا كاين 10,000 لايك. وهداك الفيديو لا تلاح بسيمانه، يعني مدة 7 ايام، فيه 10,000 ديال لايك. حسومة وعيب. صوفيا ديروا لها لايك، وواحد اللي كيعطي شي حاجه، انا راه بغيت لك الخير، انا راه بغيت لك المصلحه ديالك. انا ملي كنقول لك دعم القناه هادي باش يزيد تكبر، فهمتي، باش تزيد الناس يعرفوا كل شيء، باش الناس يعرفوا القوالب ديال لي كونترات هنا في ايطاليا، باش يعرفوا الناس فين تخدم في الفلاحه، اثمن المراقيع البلاصه، يعني بزاف ديال المواضيع بغيت نهضر فيهم، فهمتي. ولكن نتوما ما خليتونيش، فهمتي. يعني بنادم ملي ما كتلقاش في جنبك، ما كتلقاش يتعاون معاك، ما كتلقاش يتقاتل معاك، سي نورمال. وواحد كيجي كيقول لك اخويا عامر راني تابونيت معاك، ومن بعد 5 دقائق كيجي كيحيد الابوني ديالو. علاش؟ هذا كيسمى النفاق. علاش حنا منافقين؟ علاش حنا ما كنبغوش الخير لولاد بلادنا، فهمتي. علاش حنا مغاربه ما كنبغوش الخير لبعضياتنا؟ علاش حنا كنبغوا الخير غير في التفاهات وفي الحماق وفي الكذوب وفي الغدر وفي النفاق؟ علاش الواحد من كيهضر في شي مواضيع مهمه، شي مواضيع مهمه مستقبليا، تقدر انت تنفعك هذه المواضيع اللي كنهضر فيها انا، تقدر تجي بها للطاليان، فهمتي، تقدر تصوبي بها المستقبل ديالك، فهمتي. علاش ما عرفت، ما فهمتش انا والله، ما عرفت كيفاش نعبر لكم. الوعي ما كاينش، الوعي ما كاينش والو.
ما كاين شي يوتيوبر اللي كيوريكم القوالب ديال لي كونطرا. نتحدى شي واحد يقول لي كاين شي واحد شي يوتيوبر داير القناه وكيهضر لكم كيقول لكم القوالب ديال لي كونطرا ديال الايطاليان. نتحدى شي واحد اللي كيدير شي كيقول لكم كيفاش تصاوبوا الباسبور ديالكم الا ضاع عليكم بالنسبه للحراقه. اما بالنسبه للناس اللي زايون توريست هنا راه كيبقى عندهم باسبور ماشي مسكين، يقدر يحرق ويبقى المهم كيبقى عنده. ولكن بالنسبه للحراقه نتحدى شي واحد. بزاف الناس كانوا في اسبانيا حاصلين ما عندهمش الباسبورات وما عارفينش القوالب، ومن وريتهم القوالب انا زاو حتى الطاليان وصوبوا الباسبورات ديالهم. علاش؟ حنا كنديروا الخير لوجه الله، فهمتي؟ ما باغي منك والو. الحاجه الوحيده اللي باغي منك هو تبارطاجي الفيديوهات مع الناس ويستافدوا الناس وكبروا القناه شي شويه، لان هاد القناه هادي راه مفيده ليك ومفيده ليا. هاد القناه راه ما درتهاش راسي انا، راه درتها ليك انت. هاد القناه راه ديالك انت باش تستافد انت. راه ما داير لا اعلانات ما كتخلص، ما باغي لا فلوس لا والو، فهمتي؟ انا راه فايق مع الخمسة الصباح نضرب تماره، فايق نمشي خدام ما عرفتش نمشي نضرب خدام دابا في الفلاحه، نمشي نضرب واحد نص نهار اليوم الحد وغنمشي نضرب نص نهار. معيط ليا الباترون البارح قال لي اجي نخدمو نهار الحد نخدمو نص نهار، قلت له ماشي مشكل وصايمين الحمد لله وغنمشي نضربو تماره وربي كبير. بالنسبه للناس اللي قالوا لي عامر حاول تكبر الفيديو دير فيه 30 دقيقه وتشرح لنا الطريقه ديال الكونترا وتشرح لنا القوالب ديال الكونترا، انا حاولت ندير الفيديو فيه 10 دقائق فهمتي باش ما يكونش الفيديو حامل. ولكن انا بغيت ندير لكم خاطركم، انا غنتعاون معكم ما عنديش المشكل، سواء تعاونتوا معايا سواء ما تعاونتوش معايا هاني، فهمتي؟ سواء درتي ابوني الفيديو ملي كتدخل دابا ملي كترفع الفيديو في القناه ديال اليوتيوب مع عباد الله كتلقى 50 ديال المشاهدات، راه كيبقى فيك الحال، فهمتي؟ وانت كتدخل لاباج ديالك ديال مغربيات الغربه كتلقى فيها تقريبا راه 3000 واحد اللي داخل ديك لاباج اللي داير فيها ابوني. وملي كندخل القناه ما كنلقاش الدعم، ما كنلقاش سي نورمال ما غاديش نزيد لقدام، سي نورمال ما غاديش نعاونك، سي نورمال ما غاديش نجاوبك، فهمتي؟ وملي كيصيفطوا ليا في الجروبات ديال الواتساب ولا كيصيفطوا ليا في البريفي في الواتساب كيقول لي ابن عامر علاش ما كتجاوبنيش؟ وعلاش غادي نجاوبك؟ انت كتنافقني يا فهمي، انت كتجي كتسكريني ليا كتقول لي راه درت لك ابوني وكطلع عندي ومن بعد 5 دقائق كتجي كتحيدها. واش انا حمار ما كيوصلنيش؟ انا كيوصلني كلشي في الايميل، كلشي كيوصلني في الجيميل، كنعرفو. راه القضيه ديال لي زابوني الا حيدتيها راه كنعرفك حيدتيها ولا ما حيدتيهاش ولا درتيها راه كنعرفك. علاش كتنافق اصاحبي؟ علاش؟ بغيتي شي حاجه بغيتي مصلحتك هانيه ماشي مشكل. هاد العبد هذا راه جاي من تركيا حارب وهاب وحدو مدوز الحرب العالميه وباغي لك انت غير الخير باش جيت انت انا توصل، فهمتي؟ باغي لك الخير، ما بغيت منك والو، ما بغيت منك لا مقابل مادي لا حتى شي حاجه. غاتطلع القناه عاد تعاون معنا بارطاجي لي فيديوهات وتعاون معنا وحنا راه معاكم اصاحبي. انا راه ما باغي منك حتى شي حاجه، كون راجل، فهمتي؟ النفاق راه ما كتنافقنيش انا، كتنافق راسك، فهمتي؟ انا كنعطيك شي حاجه اللي هي باش تزيد لي بها لقدام المستقبلا باش تعاون بها راسك، ماشي الهضره الخاويه. انتم كتشوفوها بنادم هنا ولكن العواز راه ما كتلقاهم خوت بعضياتهم، راه واخا هكاك راه ما نحقروهمش، فهمتي؟ بكل صراحه تلقاهم تمشي دابا عندهم نقول لي راه ما عندي ما ناكل، والله تمشي تهلا فيا بالله، نقول لي راه ما عندي ما ناكل ما عندي ناكل في المغرب هادي ما عندي والو، قضاو لي الفلوس نقول لي عطيني 20 اورو يعطيها لي، غتمشي للمغربي ولا لا عتقك بالرب ولا لا عطاك كلشي. هذا ما كان، فهمتي؟ وهذا ماشي موضوعنا، فهمتي؟ الموضوع ديالنا هو انه نوضح لكم الكونترات كيف ما قلت لكم. الخوت اللي باغي الكونترا ديال ايطاليا يمشي يدخل اول حاجه، اول طريقه نفهمكم بالتفاصيل. اول حاجه غادي ديرها غادي تمشي تدخل لجوجل، غتقلب على سميتو تقلب على الشركات الكبرى والصغرى والمقاولات ديال الفلاحه، فهمتي؟ غتدخل لهم غتقلب على الايميل ديالهم، غتصيفط لهم لانفيتاسيون، فهمتي؟ غتعطيهم باسبور ديالك، غتصيفط لهم السي في ديالك بانك واحد الرساله بانك انت كتقلب على الخدمه عندك مع الفلاحه، وهذه غتمشي تصيفط لهم، هما غيجاوبوك. ملي غيجاوبوك غيقول لك عطينا الباسبور ديالك، عطينا الحسن السيره ديالك، غادي تصيفط لهم داك الدوسي ديالك، فهمتي؟ هما غيصيفطوا لك واحد الورقه غتمشي ديها القنصليه ديالك في كازا. ملي غديها في القنصليه في كازا راه ما غاديش تاخذ الفيزا. المرحله الثانيه بيطلع عندك
فاميلتك عمك باك اللي كان في ايطاليا، هنا في ايطاليا عندك فاميلتك خوك صاحبك باك امك ولا اللي كان هنا، غادي يمشي يقيدك، غتصيفط ليه الباسبور ديالك، فوتوكوبي ديال الباسبور، غادي يمشي يقيدك. كاين الملف هنا ب 80 اورو، 80 اورو. هو غيمشي يقيدك في المكاتب ديال العقود ديال لي كونترات، كاينين المكاتب هنا في الطاليان. من بعد غادي ندير لكم الفيديو نوريكم الورقه ديال الكونترا، داكشي بالدليل فهمتي. بحال الكونترا ديال 3 موا دايره مليون، الكونترا ديال 6 موا دايره 3 المليون، الكونترا ديال عام دايره 5 المليون فهمتي. بلا ما يجي يكذب عليكم شي واحد يقول لكم كونترا 10 المليون طاليان ولا 8 المليون طاليان ولا 7 المليون، غادي بيتفلى عليك، باغي ينسب عليك، باغي يدي لك ديالك من الاخر فهمتي. ما عندك حتى شي واحد هنا في الطاليان نهائيا. غادي تمشي للقنصليه ديال كازا، غادي تقول لهم انا بغيت ندفع الكونترا ديال الفلاحه، هما غادي يقولوا لك سير جيب لينا هاد الوراق. اشنو هما الوراق؟ غتجيب جوج صاور ديالك، فوتوكوبي ديال الباسبور يكون مده الصلاحيه ديالو فايته اكثر من 6 شهور ياك. حسن السيره صافي، غادي دير لهم هاد الوراق هادو، تحطهم عندهم، وفوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال غادي تحطهم ليهم هما. وغادي تاخد واحد الملف من القنصليه غيعطيو لك كيدير 800 درهم، 800 درهم واحد الملف. يعني هنا كيتقيد ب 80 اورو، وفي المغرب غيكون داير تقريبا 900 درهم، 800 درهم باش كيدير. داكشي قالوا لي الدراري 800 درهم. غادي تعمر الهويه ديالك وتعمر المسائل ديالك باين الملف راه بالعربيه، غتعمر داكشي اللي بغيتي تعمر فهمتي، اللي غيقولوا لك هما. غادي تدفع الدوسي ديالك كامل في الجوا، غتحطو تما. من غادي هما الشركات الكبرى ملي كيصيفطوا للقنصليه كيصيفطوا لك يقولوا شوفوا لنا الخدامه، هما كيعيطوا لك من القنصليه، كيعيطوا لك كيقولوا لك خلص اش من كونطرا بغيتي، ديال 3 شهور، ديال 6 شهور، اولا ديال عام. منك كتقول لهم انا بغيت ديال عام، كتحط 5 المليون في القنصليه. هادشي بلا محامي، بلا شي واحد سمسار، بلا ما ينصب عليك شي واحد يبقى يزيد عليك مليون يقول لك راه 7 مليون ولا 8 مليون، هذاك راه كيدي ديالو معاك فهمتي. داكشي علاش انت غتمشي راسك للقنصليه وتسول، وغادي تاخذ الكونطرا ديالك ب5 المليون ديال عام فهمتي. هذا هو الحل الثاني وسهل. شي واحد في برا هنا في ايطاليا صاحبك ولا شي واحد يقيدك ب 80 اورو، صيفط ليه 80 اورو يقيدك. من بعد فاش كيصيفطوا لك ديك الورقه القنصليه هنا في المغرب، راه كتمشي للمغرب كتخلص كونطرا في القنصليه. الناس اللي سولوني عمرو علاش هذيك 5 المليون كتخلص، هذيك 5 المليون اخويا راه ديال الضريبه هنا في ايطاليا فهمتي. هذيك ديال الضريبه كتسمى ديال الضريبه، ديك سريتي العقد، ديك تسمى سريتي العقد، سريتي الكونطرا ديك الفلوس. اما الناس اللي كيقولوا لي عمر لا راه الكونترات ب 7 المليون، الكونترات ب 8 المليون، انا داير محامي، بحال واحد البنت قبيله كتبات لي في لي كومونتير انا دايره محامي عطيتو 7 المليون. عطيتي 7 المليون سي نورمال، انت ساريه الكونترا ديال عام ب 5 المليون، والمحامي غيدي لك 2 المليون نورمال. علاش انت ما تمشي تقلبي راسك، تمشي للقنصليه راسك سميتو، تمشي تقلبي راسك فهمتي، تمشي للقنصليه سولة عباد الله. وبنادم صاحبي ما فهمتش، انا بنادم كيعطي هاد الفلوس هادي كامله. انا ملي جيت للطاليان والله الا تخلعت بالله. انا ملي كنت انا جيت حارق من تركيا، انا ما كذبت عليكم، جيت بكونترا، انا ما جيت لا بكونترا ولكن ملي جيت كنشوف عباد الله انا كيقولوا لي زينا بحال 10 مليون، 10 المليون، 7 المليون. حتى كيدخلوا الدراري كيبكيو كيقول لك كاين فلان اللي جاب 3 المليون وحرق، جابها بكونترا ديال 6 شهور ب 3 المليون وحرق. هو عايش هنا بخير كي الملك خدام. نقول لكم واحد القضيه، الناس اللي سولونا على قضيه ديال الكرا هنا في ايطاليا، واش الا عندك الوراق تكري ولا ما تكريش. هنا في ايطاليا عندك الوراق بنادم كتسمى انسان بشر، سواء ما عندكش الوراق انسان بشر بحالك بحال داك اللي عندك. ايطاليا دوله ديمقراطيه، ايطاليا كترحب بالمهاجرين، ايطاليا من الدول اللي كتساعد المهاجرين وكتعتبرهم بحال الابناء ديال الوطن ديالها ديال ايطاليا فهمت. ما عندهمش هما بحال هذا عزوه ولا هذا كحل ولا هذا مغربي ولا هذا باكستان، كلشي بحال فهمت. الحاجه الوحيده اللي كتبغي ايطاليا في المهاجر هو الانضباط، الاحترام فهمتي. خدم دير في خدمتك، تدخل سوق راسك، ما تسفرش، ما تديش ديال الناس، ما تعداش، ما تدابس
ما يدويك حتى شي بوليسي. انا شحال انا تقريبا شحال وانا هنا في الغربه ما عمر الحمد لله دواني شي بوليسي ولا وقف لي شي بوليسي. ما خليت ميلان وروما لومبارديا جينوا نابولي ما قليت تقنت وبخير الحمد لله. واخا ما مدوز في الغربه بزاف ولكن الحمد لله بخير. ما عمر شي بوليسي وقف عليا نهائيا ما وقفت عليه فهمتي. وانا في هاد الفيلاج كيدوزو من حدايا كيشوفوا فيا عارفيني جديد وعارفيني دخلت لهنا والحمد لله. ما يهضر ما عمر ما يهضر معايا شي سويعات كيشوفني بنادم راه زي من تما راه خارج مع الربعه ولا خارج مع ال11 زي من تما راه مكرفس وهادي وحالتي حاله كيقول لك برافو. طلياني كيقول لك برافو لافورو برافو فهمتي. كيقول لك برافو كيشكرك هما كيموتوا عليك. الا كنتي خدام وداخل سوق راسك كيموتوا عليك. والطليانيين ما فيهاش ديك العنصريه ولا فيها نو بالعكس كيموتوا على المغاربه فهمتي. لان ولكن المغاربه ديال بصح اللي كيخدموا هنا في الفلاحه رجال نجيك من الاخر. ولكن تمشي عند شي مغربي تقصدو تقول لي عطيني فلوس ما يعطيك. اما في الخدمه كاين الانضباط ما كذبش عليك. في الخدمه كل واحد كيضرب على راسه فهمتي. اما باش تقول شي واحد عاوني ولا وقف معايا ولا ما عنديش باش نخلص كرا ولا سلفني ما غاديش يرحمك. هادي بلا ما نتناقشوا عليها فهمتي. الا من رحم ربي. كاين الواحد البعض ولا تمشي للجامع مثلا تقدر تسوفي راسك تقدر ديباني راسك جامع ب 100 اورو ولا 200 اورو. القضيه ديال انا غادي نرجع لكم دابا على القضيه ديال الكرا. القضيه ديال الكرا خوتي راه عادي تكري ب 250 اورو. عندك الوراق ولا ما عندكش الوراق فهمتي. 250 اورو كتكري في المحل ديالك. انت خدام ب 40 اورو ولا 50 اورو. عندك الوراق راه غتخدم ب 60 اورو. ما عندكش الوراق غتخدم ب 50 اورو 40 اورو. هذا ما كان فهمتي. الضو الماء راه كتجيك 250 اورو راه كتكري بها فيها الماء الضو ديالك فهمتي. كلشي بغيتي تدخل معاك الدراري تدخل معاك جوج الناس يتعاونوا معاك في الكرا راه غادي تجيك ديك 70 اورو فهمتي. ولا 100 اورو كاع نقولوا 100 اورو بالماء والضو فهمتي. بالنسبه للماء شحال كتجيك 15 اورو ديال الماء. بالنسبه للضو كتكون عندك ماكينه الصابون يكون عندك كليمات يكون عندك هادي كاع تجيك 120 اورو ديال الضو. 120 اورو ماكسيموم يعني. راه ماشي الناس اللي كيتخلعوا كيقول لك احنا خايفين عامر نزول جنوب وما نلقاوش الكرا. اما يزود لك راه صاحبي ما دير خاويين ما يسحب لي تنكذب. هذيك الدار اللي هي راه خاويه ترازما مسدودين. هادي هنايا الفوق خاويه ترازما مسدودين فهمتي. الاخرى الفوق راهي ترازما مسدودين فهمتي. كنمشي حاجه بالدليل الحمد لله فهمتي. اخوتي بقات لنا واحد 10 دقائق نكملوها معكم ونتوكلوا على الله. بالله جا الكاميو ديال الباترون ديالنا نمشيو نخدمو على رياسنا. واللي عنده شي سؤال راه يحطو في لي كومونتير فهمتي. هاد الفيديو هذا غنحيدو من اللايف وغادي نبارطاجيه في يوتيوب. واللي عنده شي حاجه في شي سؤال باغي يسول راه ما كاين حتى شي مشكل فهمتي. ما تحسمش غا سولنا حنا كتب لينا السؤال ديالك وانا غنجاوبك اقرب وقت ممكن. انا كنجاوب اي واحد فهمتي. حتى شي واحد ما كنقمعو فهمتي. انا تيبقى فيها غير الخير بقى فيها غير الحال بزاف لان ما لقيتش بنادم معايا فهمتي. لان انت كتقاتل كتيليشارجي الفيديو من لاباج وتمونطي طلعوا عاوتاني في يوتيوب طيع على الانترنت وتعطي الوقت بنان وتجاوب هذا عرفتي شحال من واحد بعدا كيسولني في الواتساب. والله ما نكذب عليكم راه اكثر من 120 واحد كيسولني في الواتساب كنبقى نجاوب هذا راه كنترون. ها اللي كيسولني لك ابل فيديو ها اللي كيسولني لك فوكال ها اللي كيكتب لك ميساج. والحمد لله كنعطيو كل واحد الوقت ديالو كل واحد كنجاوبوه باش بنادم ما يتقمعش باش بنادم ما يقولش لك راه عامر راه متكبر عامر راه حاس براسو عامر. احنا الحمد لله رجال فهمتي. كنعطيكم شي حاجه اللي هي معقوله. هذا ما كان اخوتي ونتمنى لكم الخير ان شاء الله. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر في اللايف واللي بغى شي حاجه يسول عليها العيب والعار الا ما سولتيني في كومونتير وما جاوبتك. هادشي هو اللي غادي نقول لك اخويا. المهم تهلاو اخوتي في ريوسكم. ربي معكم والله يسهل عليكم والله يعاونكم والله يحفظنا من هذا الوباء ان شاء الله. ربي معكم لا يعاونكم.